ولما لم يبق مع الحسين إلا أهل بيته عزموا على ملاقاة الحتوف ببأس شديد وحفاظ مر ونفوس أبية، وأقبل بعضهم يودع بعضا. وأول من تقدم أبو الحسن علي الأكبر وعمره 27 سنة، فإنه ولد في 11 من شعبان سنة 33 من الهجرة، وكان مرآة الجمال النبوي ومثال خلقه السامي وأنموذجا من منطقه البليغ. وإذا كان شاعر رسول الله صلى الله عليه وآله يقول فيه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. فمادح الأكبر يقول: لم تر عين نظرت مثله، من محتف يمشي ومن ناعل، كان إذا شبت له ناره أوقدها بالشرف القابل، كيما يراها بائس مرمل أو فرد حي ليس بالآهل، لا يؤثر الدنيا على دينه ولا يبيع الحق بالباطل. أعني ابن ليلى ذا الندى والسدى، أعني ابن بنت الحسب الفاضل. فعلي الأكبر هو المتفرع من الشجرة النبوية الوارث للمآثر الطيبة، وكان حريا بمقام الخلافة لولا أنها منصوصة من إله السماء. وقد سجل سبحانه أسماءهم بالصحيفة النازل بها جبرائيل عليه السلام على رسول الله صلى الله عليه وآله. ورث الصفات الغر وهي تراثه من كل لطيف وشهم أصية، في بأس حمزة، في شجاعة حيدر بإبا الحسين، وفي مهابة أحمد. وتراه في خلق وطيب خلائق وبليغ نطق كالنبي محمد. ولما يمم الحارب عز فراقه على مخدرات الإمامة، لأنه عماد أخبيتهن وحمى أمنهن ومعقد آمالهن بعد الحسين. فكانت هذه ترى هتاف الرسالة في وشك الانقطاع عن سمعها، وتلك تجد شمس النبوة في شفا الكسوف، وأخرى تشاهد الخلق المحمدي قد آذن بالرحيل، فأحطن به وتعلقن بأطرافه، وقلن ارحم غربتنا، لا طاقة لنا على فراقك، فلم يعبأ بهن، لأنه يرى حجة الوقت مكسورا، قد اجتمع أعداؤه على إراقة دمه الطائر، فاستأذن أباه وبرز على فرس للحسين تسمى لاحقا. ومن جهة أن ليلى أم الأكبر بنت ميمون ابنة أبي سفيان، صاح رجل من القوم: يا علي، إن لك رحما بأمير المؤمنين يزيد، ونريد أن نرعى الرحم، فإن شئت آمناك. قال عليه السلام: إن قرابة رسول الله صلى الله عليه وآله أحق أن ترعى. ثم شد يرتكز معرفا بنفسه القدسية وغايته السامية: أنا علي بن الحسين بن علي، نحن وبيت الله أولى بالنبي،
تالله لا يحكم فينا ابن الدعي أضرب بالسيف أحامي عن أبي أضرب بالسيف أحامي عن أبي ضرب غلام هاشمي علوي. ولم يتمالك الحسين عليه السلام دون أن أرفع عينيه بالدموع وصاح بعمر بن سعد: ما لك؟ قطع الله رحمك كما قطعت رحمي ولم تحفظ قرابتي من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وسلط عليك من يذبحك على فراشك. ثم رفع شيبته المقدس نحو السماء وقال: اللهم اشهد على هؤلاء فقد برز إليهم أشبه الناس برسولك محمد خلقا وخلقا ومنطقا. وكنا إذا اشتقنا إلى رؤية نبيك نظرنا إليه. اللهم فامنعهم بركات الأرض وفرقهم تفريقا ومزقهم تمزيقا واجعلهم طرائق قددا ولا ترض الولاة عنهم أبدا، فإنهم دعونا لينصرونا ثم عدوا علينا يقاتلونا. ثم تلا قوله تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. وكانت ليلى أم علي الأكبر تنظر إلى وجه الحسين، فعندما تجد أن وجه الحسين مشرقا تجد أن ولدها سالما وبخير، بينما هي كذلك وإذا بوجه الحسين قد تغير. أقبلت إليه قالت: أبا عبد الله، ما لي أرى وجهك قد تغير، لعل ولدي قد أصيب بشيء. قال لها: لا يا ليلى، ولكن برز إليه من يخاف منه عليه. قالت: أبا عبد الله، ماذا أصنع؟ شنو أسوي أنا الآن أمام ملك؟ قال لها: يا ليلى، ارجعي إلى الخيمة وادعي لولدك. إني سمعت جدي رسول الله صلى الله عليه وآله يقول: دعاء الأم مستجاب في حق ولدها. رجعت ليلى إلى خبائها، جردت خمارها ونشرت شعرها، قالت: اللهم بصدر الحسين، إلهي بغربة الحسين، يا راد يوسف على يعقوب، اردد علي ولدي. ردت الخامة الغريبة، لا شيء على ابني مريبة، وتوسلت لله بحبيبة بالحسين وجمع بمصيبة. من رديت يوسف من مغيبة، أنا ريد على سالم تجيبة. بينما هي كذلك وإذا بعلي الأكبر قد رجع وهو ينادي: أبا العطش قتلني وثقل الحديد قد أجهدني، فهل لي من شربة ماء أتقوى بها على الأعداء؟ قال له: بني ارجع إلى أمك لعلها تموت، ارجع إليها وسكن روعتها. رجع إليها علي الأكبر، فتحت عينيها وإذا بوجه علي على وجهها. قام
إليه ارتضنت نضحا بدموع عينيه وادعى الوداع الأخير ثم توجه نحو المعركة. رجع إلى الميدان مبتهدا بالبشارة الصادرة من الإمام بملاقاة جده. فقال مرة بن منقذ العبد علي آثام العرب إن لم أثقل أباه به. وطعنه بالرمح في ظهره وضربه بالسيف على رأسه فبلغ هامته عرداه صريعا. كان فرسه من خير قياد رسول الله صلى الله عليه وآله. اعتمد على الفرس أن يأخذه إلى أبيه الحسين وانحنى عليه، لكن دماغه سالت على عيني الفرس فتوجه به نحو الأعداء فمزقوه قطعوه بسيوفهم إربا إلى أن أردوه إلى الأرض صريعا مناديا عليك مني السلام يا حسين. هذا جدي رسول الله قد سقاني بكأسه الأوفى شربة لا أظمأ بعدها أبدا. وصل الصوت إلى مسامع الحسين. ركب الحسين جواده. تقول الرواية توجه إلى جهة أخرى غير جهة ولده. قالت له ابنته أبا أخي سقط من هنا. قال لها بني لا أبصر طريقي فلقد ظلمت الدنيا في عيني. توجه نحو المعركة. لما وصل إلى الصفوف المؤرخون يقولون أرخى لجواده العنان، يعني أنطاه مطلق الصراح مطلق الحرية أن ينطلق بكل سرعة إلى أن وصل إلى ولده. لاحظ من عادة الراكب قبل لا ينزل يحط رجله بالركاب ينزل، لكن الظاهر الحسين ما يبصر أفهم ركاب بعد ما يشوف بعينيه. سوى ألقى بنفسه من على ظهر جواده إلى الأرض مباشرة فوق ولده اعتضله وصاح بني علي على الدنيا بعدك العبا. أما أنت فقد استرحت من هم الدنيا وغمها وأبقيت أباك لهمها وغمها. يوصفون المؤرخون يقولون تمددوا يا في أرض المعركة طول يعني مد نفسه بطوله يسحب جسمه إليه يتحسس الجراحات ألم الجراحات في جسده.
عمة الحسين إذا يبقى على هالحالة سوف تخرج روحه من جسده. أرادت الشغل للحسين. شنو اللي ممكن يشغل الحسين عن ولده علي الأكبر إلا أن تطلع هي سلام الله عليها من المخيم بنفسها. هذا السبب اللي خلاها تخرج سلام الله عليها. بمجرد أن رآها الحسين ترك ولده ورجع إليها. قال لها أخي ارجعي لا تشمتي من الأعداء. التفت إلى بني هاشم منهم أهلوه. والله لا أخذتني على عمل أنا ما أقدر أشيل إلى المخيم. علي بن حسين بتلك الرسالة والقوة يعجز عن حمل ولده. الظاهر المصيبة أثرت به، كسرت ظهر الحسين، أصمت ظهر الحسين. حمله بنو هاشم والحسين يسير خلفه إلى أن أوصلوه إلى مخيم الشهداء. جلس الحسين عند رأسه يمسح الدم والتراب عن وجهه. قعد عنده شاب مغمض العين متواصل ضوء والراس مصاب. يلتفت الحسين إلى باب الخيمة وإذا به يرى النساء تمنحن هيبة الحسين من الدخول. أخلى لهن الخباء وخرج دخلن عليه. أمامهن أمه ليلى. يا حلو الطول يا ابني علي الأكبر. بعد البلع يا ابني خدك معفر. بعد البلع يا ابني معفر خدودك وحر الرمل يا ابني يبس ذنودك. موعين مروم يا شبل عادك. تذب الوالدة يا ابني وتتعذر. معتني بحميدك ليش ردن بيش يا ابن العيش عقبك ما خلال العيش. سم العيش عقبك صار يا مشكر. ثم من بعد ذلك هذا أول الهاشميين قدمه الحسين. ابتدأ الهاشميين بولده علي الأكبر، ثم أخذ الهاشميون يتقدمون واحدا تلو الآخر ويرى الحسين تلك المصارع الكريمة، تلك الدماء العزيزة على قلبه سلام الله عليه. تقدم بنو هاشم، قدم العباس سلام الله عليه اخوته الثلاثه كلهم
بكم. وبالفعل تقدموا بين يدي الحسين إلى أن رأوا تلك المصارع. ما بقى بس العباس سلام الله عليه من جهة، والقاسم من جهة، والربيع من جهة أخرى. إجا العباس سلام الله عليه كلما أراد الاستئذان للبراز لم يأذن له الحسين. يقول له أخي أنت حامل لوائي ورئيس عسكري، إذا ذهبت عني تفرق عسكري وسقط لوائي، يريد يأخره. بينما العباس كذلك وإذا به يسمع الصبية يتنادون العطش العطش قتلنا. إلى الحسين قال له سيدي لا طاقة لي على البقاء وأنا أسمع الصبية تنادي العطش العطش قتلنا. إذا لكي أطلب لهم قليلا من الماء. قال له ما دام الأمر كذلك إذن أبرز. برز العباس نحو المشرعة، تقدم إليه من كان مأمورا بحماية وحراسة المشرعة، فرقهم يمينا وشمالا، قتل منهم مقتلة عظيمة، هرب الباقون من بين يديه إلى أن وصل إلى المشرعة. نزل إلى المشرعة، مد يده بالماء فأحس ببرد الماء، اغترف غرفة ثم رماها من بين يديه. قال أشرب وأخي الحسين وعيالات الحسين وأطفاله عطاشا. قال يا نفس من بعد الحسين فبعده حمل القربة ليصل بها إلى عيالات الحسين. غرب بيمين الراد الشراب صدق
لا تخشي من الكفار واستبشري برحمة الجبار، قد قطعوا ببغي اليسار فاظلم يا رب حر النار. بينما هو كذلك وإذا بسهم أقبل إلى الجود خاضع، وإنما هو على وجه الأرض زين هو هم يصار الماء إلى العيال ليش يرجع لهم الآن؟ بقي متحيرا لا يدري كيف يصنع. بينما هو كذلك وإذا بسهم آخر أقبل إلى عينه ضربها، وإذا بعمود من حديد من خلفه. رحم الله من نادى وسيدا وعباسا أيوا مظلوما، ضربوه بعمود من حديد على رأسه أردوه إلى الأرض صريعا. تقول بعض الروايات أحد العلماء شاف العباس عليه السلام بالرؤيا، قال له روح للخطيب الفلاني قل له لماذا لا يقرأ مصيبتي؟ قلت له سيدي لطالما سمعته يقرأ مصابك. قال له لا المصيبة خلي يركز عليها، هذه لم يقرأها هي هاي المصيبة العظمى. قال له ما هي سيدي الآن أيضا نقرأها يا مولاي يا أبا الفاضل. قال الراكب عندما يقع من على ظهر جواده يتلقى الأرض بيديه، فماذا يصنع قطيع الكفين عندما يقع على الأرض؟ بالفعل شلون وقع العباس؟ وقع على وجهه سلام الله عليه. وسيداه وعباساه وقع على وجهه على الأرض مناديا عليك مني السلام أخي أبا عبد الله. يقول المؤرخ من هاي المرة الوحيدة اللي صاح لي يا أخي، يقول طول عمري يسيح لسيدي يا ابن رسول الله عليك مني السلام أخي أبا عبد الله. أقبل إليه الحسين كالصقر المنقض، لما وصل إليه حمل على الخيل والرجال كشفهم يمينا وشمالا، ثم رجع إلى أخيه العباس ألقى بنفسي عليه شمسه وهو ينادي الآن من كسر ظهري. الآن قلت طريقتي، الآن شمت بي عدوي بقتلك من والدي. يا عباس العلام قل وين وديك، يا نور العين درب بشددي. احنا فوق يشمع وشبك يدي وصاح زين خويا الله اكبر. تقول الروايات احس العباس بحركه رجل ما عنده عيون يشوف فيها، وحده بدت فيها السام والاخرى جمد عليها الدم، واحس بحركه رجل قال اقسم عليك بمن تعبد لله ما امهلتني هنيه. قال له الحسين ما تدرى تصنع
أسمع بها. قال حتى يأتي إلي أخي وابن والدي يودعه ويودعني. قال له أخي أنا أخوك وابن والدي. قال أبو عبد الله عند رأسي. قال بلى. قال ضع فمك على فمي. وضع حسين فمه على فمه ودعه ودموعه جارية. أراد الحسين أن يحمله إلى المخيم، منعه العباس. قال سيدي دعني في مكاني. قال لماذا؟ قال الأولى فقد نزل بي الموت المحتم، بعد علم تاخذ بأن موتي قرب. والثانية فإنني وعدت ابنتك بالماء وأنا مستحق بالماء، ما أقدر أرجع بدون الماء. أخوي عزيز أخوه العباس يرجع راسه إلى التراب. الحسين يرجع إلى حجره، العباس يرجع إلى التراب. يقول الحسين أخي أنا أريد أن أضع رأسك في حجري. قال له أبا عبد الله أنت الآن تضع رأسي في حجرك، لكن بعد قليل إذا وقعت على الأرض من ذا الذي يضع رأسك في حجرك؟ بينما العباس كذلك إذ خارت قواه والحزين ينظر بدموع عينيه، أخذ يلفظ أنفاسه الأخيرة ثم ودعت روحه الحياة. رحم الله من نادى وسيدا بشقابها. خرجت إليه أخته الحوراء قالت أبا عبد الله ما لي أراك قد رجعت وحدك؟ إذن أين ابن والدي؟ يقل لها يا زينب راح ويا يقل لها يا زينب ينظر يمينا وشمالا لا يرى احدا من اصحابه. فاقبل اليه ابن اخيه القاسم ابو 11 سنه. قال عم ابا عبد الله ائذن لي كي يقاتل. ابو 11 سنه يفضي قلبه للحسين ان يقول له ابرز فلانيه. اراد ان يعوقه، اراد ان ينخره، ولكن القاسم أصر عليه. قال عم أبا عبد الله أنا لا أستطيع أن أسمعك تنادي ألا هل من ناصر وأنا قادر بكسر الخباء، إذن لي كي يقاتل. قال له بني أدن مني. دنا منه ودعه الحسين وداعا طويلا. ثم برز القاسم. لما برز إلى الأعداء استغربوا الأعداء. من هذا أبو 11 سنة وطالع إلى هذه الآلاف من الخيل والرجال. أخذ الصوت يتصاعد بالمعسكر المعادي. من هذا؟ أراد القاسم أن يعرفهم بنفسه. صاح إن تنكروني فأنا نجل الحسن سبط النبي المصطفى والمؤتمن. هذا حسين كالأسد
الخيل والرجال بسيفه فريا قتل منهم مقتلة عظيمة. بينما هو كذلك وإذا بشسع نعله قد انقطع فانحنى على نعله ليصلحه وهو غير مكترث بالخيل والرجال والكتائب، انحنى على نعله ليصلحه ويشد شراك نعله. بينما هو كذلك وإذا بالأسد أقبل إليه بالسيف من ورائه ضربه على رأسه أرداه إلى الأرض صريعا مناديا أدركني يا عمار. وصل الصوت إلى مسامع الحسين، أقبل مسرعا إلى جهة ابن أخيه القاسم، كشف عنه الخيل والرجال يمينا وشمالا، عمد إلى قاتله قتله. يقولون المؤرخون منجلت الغبر إلا والقاسم ممدد والحسين عند رجليه يفحص رجليه يتحسس مواضع الألم من جسده. يقول له يا سلوتي وبدر ليلي يا نور العين شتهيس حجيلي يا عمي وانت كبيدت حالي وطود الصبور لفراقك تهدم. يا عمي من شرق قامتك نصب يبعده الصواب اللي يوجعك وين. يا عمي شلون اشيلك للصواب وانت من القبر جسمك مكرم. منو اللي يشيله للحسين؟ منو اللي يشيله للقاسم ويا الحسين؟ الشهداء السابقون كان لكم من يحملهم بين يدي الحسين، لكن القاسم ما صار وياه بس الحسين. لذلك يقول المؤرخون اضطر هو بنفسه ان يحمله، لكن يوصفوه يقولون الحسين حمل القاسم الى صدره ورجلاه تخطرا الى الارض، يعني رجليه تسحب على الارض. القاسم ابو 11 سنه صبي بعد ما يقدر الحسين يشيله عن الارض ما يخلي رجليه توقع على الارض، لكن الحسين يقول عن المؤرخون نظرنا اليه واذا بظهره منحني مكسور ظهر الحسين مدنق منحني. حمل القاسم ورجلاه تخطان الى الارض. لولا المخيم سدار او حط جاسم يا ويلي بصف الاكبر قعد ما بينهم والدمع فجر يبكي وعليه تراكم الهم. ناظر ينحني على ابنه
النساء وأبواب الخمار أخلى لهن الخمار دفن عليه. أمامهن أمه رملة ألقت بنفسها على ولدها تنضحه بدموع عينيه. لو أن تشوفني يا ابني تشب وعيني تبيك وانا قعدت يم راسك احاجيك وانادي لك واظل الصبح يم راسك احاجيك وانادي لك. جبتك وازهرت دنياي وبحسنك مليت البيت. آمالي ربت وياك من طرشار لك وربت ودفنتك برعمر رديت يلوعني الحزن واضرب على يسراي بيميني. جبتك يا ابني يا طوعاني يا ابني يا فجر محلى تدرب الولد يا ابني العرس الولد تترجع. يا ولد قلبي ويا خيبتي يا محا. بعد عند العزة نقدم آخر مقدم قدمه هو القاسم بن الحسن. رجع إلى الخيمة ينادي بالنساء لأجل الوداع فاستقبلته أخته زينب بالرضيع قالت له يا ابن هذا الطفل صار له يومان ما شرب الماء وصدر أمه قد جف من شدة العقل. هلا أخذته إلى الأعداء لتطلب له شيئا من الماء. أخذه الحسين وتقدم نحو الأعداء راجلا. قال لهم إن كان الذنب ذنب الكبار فما ذنب الصغار. هذا طفل ما إلى ذنب. إن خفتم أن أنا أشرب الماء خذوه اسقوه بأيديكم وارجعوه إليه. فانقسم المعسكر فيما بينهم منهم من ينادي اسقوه منهم من ينادي لا تسقوه منهم من يصيح لا تبقوا لأهل هذا البيت من باقية. التفت عمر بن سعد اللعين إلى حرملة بن كاهل عليه اللعنة قال له يا حرملة اقطع نزاع القوم. بالفعل حرملة يقول وضعت السهم في كبد القوس تأملت أين أضرب الطفل. نظرت إلى رقبته تلمع كأنها إبريق فضة على عضد أبيه. وضعت السهم في كبد القوس ورميته به فذبحته من الوريد إلى الوريد. هنا رواية عن الإمام الصادق يقول كان طفل جدي الحسين بقماطه لما أحس بحرارة السهم أخرج يديه من القماط واعتنق رقبة أبيه وأخذ يرفرف كالطير المذبوح. تلقح زين دم الطفل
نادي رباب خذي ولدك مذبوحا. أخذته رباب وقد ذبح من الوريد إلى الوريد. يا ابني يا عبد الله على وخيب رجايا الجان برباك. يا ابني التزر قلبي وشرته كسر خاطري والروح شفتك كسر خاطري مذبوح شفتك. بعد شنو عند الحسين يقدمه الى التضحيه؟ حتى الاطفال الرضاع لم يبق عنده احد. رجع الى الوداع ينادي يا زينب يا رقيه يا فلانه يا فلانه المؤمنه الى الوداع. فلقد قرب منكن الابتداع. اقبلنا اليه قالت له اخته زينب اخي اراك استسلمت للموت. قال اخي وكيف لا يستسلم للموت من لا ناصر له ولا معين. قالت اخي لن ردنا إلى حرم جدنا رسول الله. قال لا أخي حيات لو ترك القضاء لغفى ونام. لما سمعت ابنته سكينة بكلام أبيها كشف البكاء. أقبل إلي الحسين ضمّا إلى صدره. سيطول بعدي يا سكينة فاعلمي منك البكاء إلى الحمام دهاني. لا تحرقي قلبي بدمعك حسرة ما دام من الروح في جثماني. فإذا قتلت فأنت أولى بالذي تأتينه يا خيرة نسواني. تقل شلون بطلب جمال يا حسين ايش يصرفك شلون بطلب جاي يا حسين ايش يصرفني. اشوف انك وداع الموت والفرقه تودعني. يا ابويا من صغر سني تفارقني وتيتمني. ودع النساء الوداع الاول ثم خرج سلام الله عليه. حمل على الاعداء يضرب فيهم يمينا وشمالا.
وهو يرتجز ويقول خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. كفروا القوم وقد من رغبوا، كفروا القوم وقد من رغبوا عن ثواب الله رب الثقلين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. حنقا منهم وقالوا إننا، حنقا منهم وقالوا إننا نتبع الأول قدما بالحسين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. يا لقوم من أناس قد بغوا، يا لقوم من أناس قد بغوا جمعوا الجمع لأهل الحرمين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. لا لشيء كان مني سابقا، لا لشيء كان مني سابقا خير فخري بالضياء الأرقدين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. بعلي الطهر من بعد النبي، بعلي الطهر من بعد النبي والنبي الهاشمي الوالدين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. والدي شمس وأمي قمر، والدي شمس وأمي قمر، فأنا الكوكب وابن القمرين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. فضة قد صفيت من ذهبي، فضة قد صفيت من ذهبي، فأنا الفضة وابن الذهبين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. ذهب من ذهب في ذهبي، ذهب من ذهب في ذهبي، ولجين في لجين في لجين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. من له جد كجدي في الورى، من له جد كجدي في الورى أو كشيخي فأنا ابن العلمين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. أمي الزهراء حقا وأبي، أمي الزهراء حقا وأبي، وارث العلم ومولى الثقلين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. جدي المرسل مصباح الدجى، جدي المرسل مصباح الدجى، وأبي المفى له بالبيعتين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. خصه الله بفضل وتقى، خصه الله بفضل وتقى، فأنا الزاهر وابن الزاهرين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. أيد الله بطهر طاهر، أيد الله بطهر طاهر، صاحب الأمر ببدر وحنين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. ذاك والله علي المرتضى، ذاك والله علي المرتضى، ساد بالفضل جميع الحرمين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي،
بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. عبد الله غلاما يافعا، عبد الله غلاما يافعا، وقريش يعبدون الوثن. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. يعبدون اللات والعزى معا، يعبدون اللات والعزى معا، وعلي قائم في القبلتين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. مع رسول الله سبعا كاملا، مع رسول الله سبعا كاملا، ما على الأرض مصل غير ذين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. أظهر الإسلام رغما للعدا، أظهر الإسلام رغما للعدا، بحسام قاطع في شفرتين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. تارك اللات ولم يسجد لها، تارك اللات ولم يسجد لها، مع قريش لا ولا طرفة عين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. قاتل الأبطال لما برزوا، قاتل الأبطال لما برزوا، يوم بدر ثم أحد وحنين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. ترك الأصنام مستدحضة، ترك الأصنام مستدحضة، ورقى بالحمد فوق المنبرين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. فله الحمد علينا واجب، فله الحمد علينا واجب، ما جرى في الملك إحدى النيرين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. وأباد الشرك في حملته، وأباد الشرك في حملته، برجال مترفوا في العسكرين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. وأنا ابن العين والأذن التي، وأنا ابن العين والأذن التي، أذعن الخلق لها في الخافقين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. نحن أصحاب العبا خمستنا، نحن أصحاب العبا خمستنا، قد ملكنا شرقها والمغربين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. ثم جبريل لنا سادسنا، ثم جبريل لنا سادسنا، ولنا البيت لنا والمشعرين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. وكذا المجد بنا مفتخر، وكذا المجد بنا مفتخر، شامخا نعلو به في الحسب. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. فجزاه الله عنا صالحا، فجزاه الله عنا صالحا، خالق الخلق ورب الحرمين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين. عروة الدين علي المرتضى، عروة الدين علي المرتضى، صاحب الحوض معز المؤمنين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن الخيرتين.
يفرق الصفان من هيبته، يفرق الصفان من هيبته، وكذا أفعاله في الخافقين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن خيرته. والذي صدق بالخاتم منه، والذي صدق بالخاتم منه، حين سارى ظهره في الركعتين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن خيرته. والذي أبدى جيوشا أقبلوا، والذي أبدى جيوشا أقبلوا، يطلبون الثأر في يوم حنين. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن خيرته. شيعة المختار طيبوا أنفسا، شيعة المختار طيبوا أنفسا، فغدا تسقون من حوض اللجان. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن خيرته. فعليه الله صلى ربنا، فعليه الله صلى ربنا، وحباه تحفة بالحسنات. خيرة الله من الخلق بي، خيرة الله من الخلق بي، بعد جدي فأنا ابن خيرته. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن خيرته. ثم أن الحسين سلام الله عليه لم يبق عنده ألا أن يقدم حشاشته الطاهرة، رجع إلى الوداع الأخير، ودع النساء جملة واحدة، ثم انفرد مع أخته زينب بوداع طويل، أطال الوداع معها. قال ترى أنا ما جبتك إلى هنا إلا لأنني أعلم أنك بنت أمير المؤمنين. أخي زينب لا تشقي علي خيبة، لا تخرشي علي وجهها، لا تدعي بالويل والثبور وعظائم الأمور. أنا جبتك ترى لهذه المسؤولية، أنت تقومين بالأعباء من بعدي. ودع الحسين ثم توجه نحو الأعداء، بينما هو كذلك وإذا بالصوت من خلفه أخي حسين. التفت إليها وإذا بها أخته زينب، رجع إليها قال لها ما الخبر؟ قالت يا ابن أم أدن إلى أطناب المخيم. رجع قالت يا ابن أم انزل من على ظهر جوادك. نزل قالت حل لي أزرار الدرع، حللها أزرار الدرع، كشفت عن صدره، قبلته في صدره وشمته في نحره، وحولت وجهها نحو المدينة. صاحت أمانة ردت، وديعة استرجعت. قال لها زينب هي وأي أمانة هذا؟ قالت أبا عبد الله لما حضرت أمنا فاطمة الوفاة أوصتني، قال استخرجت أخاك يوما وحيدا فريدا، إذا رأيتيه بهذه الحالة خبريني في صدره وشوفيه في نحره. الآن يذهب في دعة الله. ودعها الحسين ومضى، بينما هو كذلك وإذا بالصوت من خلفه أبا يا حسين. ما خلصت بعد الظاهرة. رجع الحسين وإذا بها إحدى بناته، قالت أبا أدن إلى أطناب المخيم، انزل من على ظهر جوادك. بس هالمرة شنو؟ اجلس على الأرض. أنا قاعد بعرضه.
فإن الحسين على قيد الحياة، بينما هي كذلك وإذا بصوت الحسين بينما هي كذلك وإذا بصوت الحسين قد خمود تلتفت زينب إلى باقي النساء ما لي لا أرى لابن أمي شخصا ولا أسمع له صوتا، تقول لها إحدى النساء لعل الخيل قد حالت بيننا وبينه، قالت حاشا أمي أن تضمه خيل أو رجال، أقبلت مهرولة إلى خيمة الإمام السجاد قالت عم علي ما لي لا أرى لابن أمي شخصا ولا أسمع له صوتا، قال لها عم زينب سنديني، سجدته أخرج رأسه من الخيمة صاح رضم الله لك الأجر بأبي الحسين، رحم الله من نادى وسيدا وحسينا. قالت عم ما نصنع؟ قال عم مروا على وجوهكم في البيداء. خرجت زينب وهي تنادي نور عيني يا حسين يا ابن أمي يا حسين أخي كنت حيا فكلمنا، هذه الخيل قد هجمت علينا، وإن كنت ميتا فأمري وأمرك إلى الله يا رسول الله يا جد الحسين. يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، لا حسين مات مقطوع الوتين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، لا حسين مات مقطوع الوتين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، لا حسين مات مقطوع الوتين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، لا حسين مات مقطوع الوتين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا حسين مات مقطوع الوتين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، لا حسين مات مقطوع الوتين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا حسين مات مقطوع الوتين. جد يا جداه يا خير الورى، لا حسين السبط أمسى بالعرى، جد يا جداه يا خير الورى، لا حسين السبط أمسى بالعرى، ظل عالم بالثرى لن يقبر، ظل عالم بالثرى لن يقبر، والدماء تجري كما تهمل عين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا حسين مات مقطوع الوتين. يا رسول الله يا حامل الحمى، لا حسين مات يشكو للظما، جسمه للطير أمسى مطعما، وهو في الرمضاء ملقا وطعين. يا رسول الله يا جد الحسين، يا رسول الله يا جد الحسين، يا حسين مات مقطوع الوتين. لو ترى يا جد نال العدا، يا علي يا علي لو ترى يا جد نال العدا،
العدا في بنيك الأكرمين السعداء قددوا الأوصال منهم بددا قددوا الأوصال منهم بددا وحسين مات مقطوع اليدين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه يا لأقمار جلت وجه الظلام يا علي يا علي يا علي يا لأقمار جلت وجه الظلام عثوت مكسوفة فوق الرغام ولبدر غاب في أفق السهام فوقها تعد خيول الظالمين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه كم على وجه الثرى يدري الصديق من صحاب شربوا الموت المبين قد كساهم عثير ثوبا جديد برضا حكم لعين الوالدين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه كم على الأرض فطيم ورضيع يعجب الأعداء من حسن الصنيع كم على الأرض فطيم ورضيع يعجب الأعداء من حسن الصنيع أضربته القوم بالقان النجيع أضربته القوم بالقان النجيع بسهام فطمت منه الوتين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه كم على الأرض فطيم ورضيع يعجب الأعداء من حسن الصنيع أضربته القوم بالقان النجيع بسهام فطمت منه الوتين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه كم على وجه الثرى الرغام من شيوخ وجهول وغلام وشباب قد سقوا كأس الحمام حق أن يكسف نور أيضا يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه بأبي أمار أصحاب العبا بعد أن جاز علاها الحجبا نورها في الطف أمسى مغربا ولها الرأس على رمح ردين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه يا لطفل قبل إتقان الفصال فطمته القوم في حمل النصال والدماء منه تعلقت للجلال وهو هاو فاحص للقدمين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه أم يا زهرة تعالي للطفوف يا علي يا علي يا علي يا علي أم يا زهرة تعالي للطفوف لترين بين أعداء الألوف وتري سبطك مقطوع الكفوف عاطشا يقطع عبير اليدين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه لو ترينا أم في وادي الطفوف بين أعدانا نعاني للحتوف كلما رمنا على الوالي نطوف منعتنا القوم عن لحم الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوجه يا لبات الصون في تلك الشعاب صابها في دهرها أتها مصاب كابدت ما ليس يدرى في الحساب من شجون أحزنت للخافقين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول
رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوتين بأبي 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 رفعت خدر ودلال يا علي يا علي يا علي بأبي رفعت خدر ودلال أصبحت يسرى بها فوق الهزال بأبي رفعت خدر ودلال أصبحت يسرى بها فوق الهزال دونها رأس حسين كالهلال دونها رأس حسين كالهلال نوره يخجل نورا نيرا يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوتين بأبي رفعت خدر وعفاف بعد صون خدرها كور العجاف بأبي رفعت خدر وعفاف بعد صون خدرها كور العجاف حملت أسرى على حكم الجلاف حملت أسرى على حكم الجلاف ما لها ستر سوى ستر اليدين يا رسول الله يا جد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا حسين مات مقطوع الوتين كم لها من حرمة تغلي القلوب زفرة أسرى لها الدمع سكوب كم لها من حرقة تغلي القلوب زفرة أسرى لها الدمع سكوب ألبست أثواب خطب وكروب ألبست أثواب خطب وكروب قد علاها الذل من بعد الحسين يا رسول الله يا جد الحسين يا